مقصد هؤلاء العباد بل كيف نستفيد من هذه الصلاة؟ كما استفاد الصحابة الكرام من هذه الصلاة. هي الصحابة رضي الله عنهم يعني كل الطعام كانوا يطلبوه من الله خلال الصلاة. لذلك يا اخوانا بسم الله عندما جاء بستانه صلى لله ركعتين فالله ساق له الماء للبستان. أبو العلاء الحضرمي يا اخوانا لما جاء الى البحرين بسم الله صلى ركعتين في خشوع وخضوع وقال بسم الله جوزوا، مشى على البحر 25 كيلو هم الصحابه. لذلك يا اخوان هذه الصلاه يعني مفتاح، كلنا محتاجين، كلنا عندنا اشياءنا الخاصه، مشاكل، ربما امراض، ربما نحتاج المال، ربما نحتاج اي شيء من الله، ونحمد يحتاج نهرب الى الصلاه. وهذه الصلاه يا اخوان تحتاج الى العلم، فنتعلم علم الدين، نتعلم يا اخوان الكرام الحلال فنتبعه ونجتنب ونتعرف على الحرام ونجتنبه. والعلم علمان، علم المسائل هذا يا اخواني مطلوب من العلماء، لو كان في منطقه معينه قريه عالم يكفي. ولكن علم الفضائل يا اخواني لابد من كل الامه ان تتعلم علم الفضائل، كيف نتوضا الوضوء الصحيح، كيف يا اخوان اذا كنت تتاجر تشتغل في التجاره في العلم الصحيح. وكذلك نتعلم القرآن، عليه الصلاة والسلام قال خيركم من تعلم القرآن وعلمه. هكذا يا إخواني. فصحابي من اليمن يا إخواني جاء من مسافة بعيدة إلى النبي عليه الصلاة والسلام، أذكر اسمه، ولكن يعني لما جاء يسأل النبي عليه الصلاة والسلام عن مسح الخفين، فقال يعني يا قبيصة كأنه ما مررت بحجر ولا وبر إلا وكان يستغفر لك. ذلك من سلك طريقا يلتمس به علما يا اخواني سهل الله به طريقا الى الجنه. من اليمن قبيصه